مساء الخير. العين على عين العرب وعلى بلاد الشام، القلب على أرض السواد، عراق التراكم الحضاري، الخوف على يمن متجذر في التاريخ شلعته الأهواء القبلية والطموحات المذهبية، الخشية على بحر الخليج وبره من إرهاب يتمدد في كل الاتجاهات، الحزن على ثورة تتآكل في ليبيا وتأكل أجساد أبنائها، القلق على نموذج تعددي ديمقراطي في لبنان على شفير السقوط، دمعة مالحة فوق الجرح الفلسطيني المفتوح، عالم عربي من محيطه إلى الخليج يغلي ولا يحترق، يناضل ولا يسقط، ونحن هنا في قلب هذا العالم باقون على حلم وعلى أمل وعلى ثقة بقدرة مجتمعاتنا على إنتاج الشعر والعلم والإبداع والحرية والحب. ولولا هذه الثقة لما كنا هنا، على الرغم من قتامة المشهد العربي العام ومن الدم المراق من دون قضية أو سبب. متى يعلنون وفاة العرب؟ هذا عنوان قصيدة طويلة لنزار قباني، قصيدة وكأن مقاطعها كتبت بين الرقة والموصل. أحاول رسم مدينة حب تكون محررة من جميع العقد، فلا يذبحون الأنوثة فيها ولا يقمعون الجسد. أحاول رسم بلاد تسمى مجازاً بلاد العرب، سريري بها ثابت ورأسي بها ثابت، لكي أعرف الفرق بين البلاد وبين السفن، ولكنهم أخذوا علبة الرسم مني ولم يسمحوا لي بتصوير وجه الوطن، ووجه الوطن الذي نحلم به هو بكل بساطة وجه الحب، والحب يبارك كل نجاح، كل إنجاز، الحب يبارك كل شيء. مساء الحب من مدينة عربية عريقة تحتفل بالدورة الخامسة من مبادرة تكريم. مساء الصداقة من مراكش. أما بعد، صاحبة الجلالة الملكة نور الحسين، أصحاب السمو والسعادة والمعالي، ضيوفنا الكرام، منذ إطلاق مبادرة تكريم في العام 2010 ومذ الحفل الأول في بيروت كان الهدف واضح: تكريم الإبداع العربي المتمثل بأفراد أو بمؤسسات وقطاعات محددة لصلتها بالتنمية وتحديات العصر، وذلك وفق معايير عالية ودقيقة. مبادرتنا هي اللون الأخضر في سواد اللوحة، هي ضوء على أسماء فاعلة إنسانياً في ضوضاء الحروب المذلة. مبادرة هي اعتراف بفضل الآخر على الآخرين من دون منة. ضيوفنا الكرام، للمدن رائحة، يقول الشاعر محمود درويش: وأنا آت إليكم من مدينة تحمل رائحة البحر والحرية. آت من بيروت، التعدد والانفتاح إلى هذه المدينة الرائعة لنكرم معا نخبة من الأسماء المؤثرة في حياتنا العربية، حياة محاصرة بالثورات، مثقلة بالمشاكل الاجتماعية، مستباحة بالنزاعات الدموية. هذه النخبة تقود مجتمعاتها من دون مجلس قيادة ثورة إلى غد أفضل، وتشرع أبواباً على التنمية والإبداع والتفاعل الإنساني من خلال مشاريع ناجحة ومن خلال المساهمة في التقدم العلمي. فالقيادة هي القدرة على تحويل الرؤية إلى واقع.
هذا من حفر في ذاكرتي الملء بالأحلام والرؤى والمشاريع، واليوم نتشارك معا حلما آخر، والبداية مع هذا التقرير. وكأن العالم تقوقع في منطقتنا اليوم، فالشرق الأوسط أضحى قبلة أنظار الدول الكبرى، حتى وفدت إليه بمقاتلاتها وأسلحتها، بسياسييها ودبلوماسييها لمحاربة الإرهاب الذي ينخر في أوطانه وشعوبه. بات العراق وسوريا قلب الحدث، ومعهما لبنان الصغير. فلسطين ما زالت ترزح تحت الاحتلال، بينما نار الحرب لم تنطفئ في ليبيا واليمن. مصر لم تخمد ثورتها، وتونس لم تقطف ياسمينها بعد. مقابل هذه الصورة القاتمة عن أوطاننا، هناك صورة مشرقة تصر تكريم على إظهارها كل سنة. مقابل اليأس والإحباط، هناك أمل وتحقيق لإنجازات صنعها شبابنا. هناك نساء انتفضن على الواقع الأليم فأحدثن تغييرا جذريا في مجتمعاتهن. لأجل هذا ولد التكريم، وستبقى المحطة السنوية التي منها تنبعث روح النهضة والتغيير، المحطة التي توجه أنظار العالم إلى رواد خطوا مجدا لأنفسهم ولأوطانهم العربية. تكريم وجدت لتقول إننا في موطن الريادة والتطور في كل المجالات، ولعلها ليست صدفة أن تكون مراكش مكان القطاف هذه السنة. هذه المرة أيضا سنكون شاهدين على الإبداع، على مجموعة من رواد جدد تم اختيار أسمائهم من بين مئات الملفات كان قد بدأ فريق العمل بفرزها، ما إن انتهى احتفالنا الرابع الذي أقيم في العاصمة الفرنسية باريس، وتحديدا في معهد العالم العربي. وقد رفع الفريق لائحة الأسماء إلى المجلس الاختياري المؤلف من أصحاب الاختصاصات، فأعد قوائم مختصرة للمترشحين للفوز، نابذين كل تفصيل عرقي أو ديني أو سياسي. وكانت الترشيحات مشبعة بميزات الريادة والابتكار عن كل فئة من الفئات. ولأنه يهم تكريم أن تظهر أن للريادة أوجها متعددة في عالمنا العربي، تتنوع فئات الجائزة، وهي المبادرون الشباب، والإبداع العلمي والتكنولوجي، والتنمية البيئية المستدامة، والإبداع الثقافي، وامرأة العام العربية، والابتكار في مجال التعليم، والخدمات الإنسانية والمدنية، والقيادة البارزة للأعمال، والمساهمة الدولية الاستثنائية في المجتمع العربي. في النسخة الخامسة لحفل جوائز تكريم، سافرت الترشيحات إلى العاصمة البريطانية لندن، حيث التأم المجلس التحكيمي واختار الفائزين عن كل من هذه الفئات بعد اجتماع طويل. وقد ذيلت النتائج بتوقيع الملكة نور الحسين الأميرة البندري بنت عبد الرحمن الفيصل، الشيخة مي آل خليفة، الشيخة بولا الصباح، الدكتورة حنان العشراوي، المستشار الملكي أندري أزولي، الصناعي كارلوس غصن، الروائي مارك ليفي، السيد رجا صيداوي، السيد عيسى أبو عيسى، السيد معتز الألفي، الشيخ صالح التركي، السيد أنيس حجار، السيدة نورة جنبلاط، الدكتورة سعاد الجفالي، السيد سامر خوري، والليدي حياة مروي بالونغو. آمنت بمبادرة تكريم جهات مختلفة، فتحولت إلى شريكة دائمة في تسليط الضوء على التميز. هي إيماك، شركة اتحاد المقاولين CCC، نسمة القابضة، تحالف رونو نيسان، السلام العالمية، توتال، CNN، سكاي نيوز أرابيا، TV5 موند، فرانس 24، ألفا، ميدي 1 TV، المستقبل، LBC، الحياة، الصباح، ليكونوميست، الأنباء، النهار،
الأيام، أعابيز، الوطن العربي، أموال، جن أفريك، هي، The Middle East، Trends، Atlantic Radio، مونتي كارلو الدولية، RFI، سلمان مراكش، المكتب الوطني المغربي للسياحة. تأبى تكريم أن تسدل الستارة عن أي احتفال له من دون الانحناء أمام شخصيات طبعت المجتمع والعالم بإنجازات سوف يشهد لها المستقبل بقدر ما يشهد لها الحاضر، فتقدم لهم جائزة إنجازات العمر. ها نحن نرفع الستارة هذه السنة من جديد ليرتاح مجسم تكريم بين أياد عرف أصحابها كيف يحدثون التغيير في المجتمعات كما في الأوطان. مرة جديدة نوليها المهمة الأصعب، مرة جديدة تقف على المسرح، مسرح مختلف بمضامينه وأهدافه، مسرح تكريم لك سفيرة تكريم المتألقة دوما الإعلامية ليلى الشيخلي. حياكم الله وأهلا بكم جميعا هنا في مراكش، المدينة الحمراء، مدينة المهرجانات الدولية والفنون، مدينة الانفتاح الفاتحة أبوابها لنا ولكل من يؤمن بعراقة التاريخ وبإمكانية أن يقف في وجه تحديات الحاضر وأن يدخل في سبق نحو المستقبل. نحن لهذه المدينة مدينون، فهي الأولى بالتكريم. مراكش لك منا جميعاً أرق تحية. شكراً ريكاردو على الكلمة الجميلة والتي تعكس روحاً شفافة وتعكس إيماناً حقيقياً بواقع أليم. ولكنك لست فقط صاحب كلمات ريكاردو، ليس أسهل من الكلام اليوم، وكثيرون يبيعوننا أو يحاولون أن يبيعونا، هذا ما يعتقدون، يحاولون أن يبيعون القمر والشمس والنجوم، ولكن قلة من يصمد في وجه التحديات، قلة من يأبى حماسه أن يفتر رغم قسوة الواقع، ويعلم الله وحده كم هو قاس الواقع اليوم. منذ 5 سنوات لم يفتر هذا الحماس، لم يفتر هذا الشغف. لذلك عندما تقول ريكاردو تسميني سفيرة، يشرفني ويسعدني ويثقل كاهلي، ولكن يخفف عني أنكم جميعاً، كل من يحضر، كل من يساهم، كل من يدعم هذا المشروع هو شريك في هذا الإنجاز، شريك في الجريمة إن شئتم، لأن البعض يعتبر أن الجريمة أن نحلم بغد أجمل، بغد عربي متقدم قادر على مواجهة عواصف التعصب، عواصف من الكره التي تضرب المشارق وتهدد المغارب، تمزق النسيج السكاني في بلاد الرافدين وسوريا، وتكاد تفتك ببراعم الديمقراطية في ليبيا واليمن. وللأسف جرائم كثيرة ترتكب باسم الدين، والدين كل الأديان السماوية براء من هذه الصورة البشعة التي يحاول البعض أن يلصقها به. الصورة البشعة لها جند كثر يحاولون أن يبروزوها، أن يسلطوا الأضواء عليه، ولكن ما نحاول نحن هنا أن نسلط الضوء على جانب إيجابي. نحن لدينا جانب إيجابي يستحق، لدينا درر، لدينا جواهر كامنة تستحق أن نبرزها.
وأن نقف أمام الكل وأن نرفع رؤوسنا رغم الظلام الذي يحيط بنا اليوم، أن نرفع رؤوسنا لنقول لدينا جانب جميل مضيء. لذلك أعتقد أنكم جميعاً هنا من أجل هذا الهدف، من أجل أن نحتفي وأن نفخر بشخصيات عربية استحقت بعملها ونضالها في غير قطاع تنموي وإبداعي، استحقت الفوز بجائزة تكريم. وجوائزنا لم تكن أبداً ولن تكون جوائز ترضية، هي جوائز تأتي بعد جهد كبير، بعد تقييم دقيق واضح المعايير لمن يستحقها. نبدأ حفلنا الخامس بجائزة تمنح سنوياً لشخص أنجز الكثير في وقت قليل وله شأن في بناء الغد العربي. أولى الجوائز ضمن مبادرة تكريم لهذا العام هي جائزة المبادرين الشباب، ويقدمها صاحبة السمو الملكي الأميرة عالية الطباع ورجل الأعمال جابرييل مسعود، فليتفضلا. مساء الخير. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحضور الكريم، قديما قيل أن خبرة الكبار لا غنى عنها للشباب في أي مجال علمي وعملي، واليوم يقال لولا الشباب لما تعلم آباؤهم لغة السوشيال ميديا والحواسيب والعوالم الافتراضية، ولما تفاعلوا مع متغيرات العصر، ولما اكتشفوا آفاقاً جديدة تتخطى حدود البلد أو الإقليم. وحسناً فعلت وتفعل مبادرة تكريم بالإضاءة على مشاريع ومبادرات، وأكاد أقول ثورات، يقودها من يملك مفاتيح التفوق كالفائز بجائزة المبادرين الشباب، وهو بحق مثال لأبناء جيله نتعرف إليه في هذا التقرير. في زمن الحراك العربي والثورات المتنوعة يقود الشاب الأردني ثورته بهدوء وروية. هو لا يحمل سلاحاً إلا المعرفة، ولا يريد معركة إلا عبر أجهزة التواصل الاجتماعي. خلف الهدوء الذي يظهره يخفي اندفاعاً للتغيير، يريده انقلاباً على واقع الحال، على أنظمة اجتماعية تهدر طاقات أو تتجاهلها. ما عم بستسلم لأمر الواقع اللي هو عم بفرض علينا سواء شغلات عادات وتقاليد توارثناها من مئات السنين بطلت تقدر تزبط لوقتنا الحالي. أراد بالتحديد استغلال نخوة أبناء جيله وتوظيفها بمكانها الصحيح، فجذبهم بمبادرة نخوة، المبادرة التي تربط الشباب العربي بفرص التطوع من أجل بناء ثقافة المواطنة، ومن أجل سد الهوة بين الأنظمة التعليمية ومعترك العمل. هاي إحدى الرسائل اللي أنا بحاول أوصلها للشباب، إنه التطوع هو ليس عمل مجاني، التطوع هو مكسب للجهتين، سواء للمتطوع أو للجهة المتطوعة عم بيشتغل معها. وقد التحق بمبادرة ومضة التي تربط رواد الأعمال في الشرق الأوسط وشمال إفريقيا مع الجهات المعنية بأعمالهم للارتقاء بها. يراه بعضهم خبيراً في مجال التكنولوجيا والتواصل الاجتماعي، وآخرون يسمونه رائداً اجتماعياً. في كلتا الحالتين يحصد الإعجاب والتصفيق على إنجازات اجتماعية حققها ولم يكن قد أطفأ شمعته 30 بعد. إذن جائزة المبادرين الشباب في دورة تكريم 2014 تمنح لكامل الأسمار.
مساء الخير. بدكم تسامحوني لثلاث اسباب اليوم، اول واحد اني بموت رعب من الستيج، وسبيشلي انه ستي نور قاعده بيننا، وكان حلو مني الاقي ستي نور والحمد لله تحقق، شكرا ريكاردو. والسبب الثاني اني كسرت الدريس كود تبع الايفنت، بس بما انه عرب نحن فحبيت احط التاتش العربي للموضوع. والسبب الثالث اني حاخذ شوي اكثر من وقتي اللي معطيني عشان الكلمه. بسنه 2006 بس صار العدوان الاسرائيلي على لبنان، طلعت بفكره رحله تطوعيه الى لبنان عشان ناخذ شباب من الاردن يوزعوا مساعدات ويساعدوا الشعب اللبناني او الشعب العربي الشقيق في لبنان على تنظيف ويعني اثار حرب. احدى السيدات اعتبرتني طفل مجنون، والتي هي حاليا احدى اعز صديقاتي وواحده من المستشارين لنخوه. بعد 8 سنين اكتشفت انه ما يحتاجه العالم العربي هو جنون الشباب، لانه لولا هذا الجنون كنا انجنينا بطريقه اخرى، فننجن بهذا الاتجاه احسن من ننجن باتجاه اخر. في كثير مجانين برا غيري، وبجوز المجانين اللي موجودين برا آلاف أو بجوز ملايين بيستحقوا هاي الجائزة أكثر مني. أنا بهدي هاي الجائزة لكل المجانين اللي موجودين برا، وبشكر ريكاردو اللي هو أكبر مجنون فينا إنه جابنا على الإيفنت. شكراً كثير ريكاردو، شكراً تكريم، ويعطيكم ألف عافية. هنيئا لنخوة المجنونة إذن. ولكن نحن مستمرون معكم، وبالطبع نشكر ضيفينا الكريمين اللذين قدما الجائزة. إذن من مراكش قلب المملكة المغربية نتابع وقائع الحفل الخامس من تكريم، هذا الحفل السنوي المتنقل بين عواصم تقدر الثقافة ومدن تحتفي بالإبداع. إذن بعد جائزة المبادرون الشباب محطة مع جائزة الإبداع العلمي والتكنولوجي، والتي نالتها شخصية عربية يكشف عن اسمها. ضيفانا الدكتورة ليلى عشاء سعيد والمصرفي عبد الله السعودي، وكلنا شوق وإصغاء. مساء الخير. النجاح هو قرار، إصرار وتحدي. أمسيتنا اليوم ليست تتويجاً لإبداع أو تكريماً لنجاح فحسب، إنما احتفالاً بأشخاص حققوا رؤياهم بالصبر والعزم وتجاوز الصعاب، شاكرين لتكريم تقديرها للفكر العربي وإبداعه. أتشرف اليوم بتقديم جائزة تكريم لعالمة من بلد عربي تمزقه اليوم مصالح دول وجهل أفراد وجماعات، لكن ذلك لم ولن يدمر عزيمة الإنسان العربي لوضع بصماته على صفحات التقدم العلمي لصالح الإنسانية جمعاء. نشاهد سوية التقرير التالي. يعرفها العالم اليوم الطبيبة العراقية الأصل الرائدة في ميدان معالجة التشوهات الخلقية والعيوب عند حديثي الولادة، ويعرفها كحاصدة للجوائز العالمية ومؤسسة نظام كامل متكامل حول المجال في دولة الإمارات، ويعرفها أيضاً المرأة التي لا تستسلم أمام معضلة ولا تيأس حتى اكتشاف الحقيقة، ويعرفها تلك التي أصرت على أن يبقى الطب رسالة تسمو فوق كل العطاءات. لكن في الغد سيذكرها العالم كبطلة يعود الفضل إليها في ولادة أجيال سليمة من دون تشوهات ولا عيوب، وهي كذلك منذ أن بدأت تدق أبواباً علمية موصلة ليس أمام المرأة فقط بل أمام الباحثين. ومنذ أن تحولت من باحثة إلى مستكشفة
حتى سمي أحد أنواع التشوهات على اسمها. ده لحاظ الغزالي سيندروم. لا بل وأكثر، سيذكرها العالم كصانعة مستقبل الشعوب، لأن الغد السليم يأتي بالتأكيد من أجيال سليمة. بسم الله الرحمن الرحيم. صناعة المستقبل من خلال العلم مهمة خطيرة تتطلب الجهد والتضحية. تحية تقدير واحترام للبروفيسور لحاظ الغزالي الحائزة على جائزة الإبداع العلمي والتكنولوجي. تفضلي سيدي. حضرات الحضور الكرام، في البداية أود أن أشكر تكريم على هذه المبادرة المميزة التي تجعل العالم يتعرف على إنجازات الباحثين العرب. وكذلك أود أن أشكر لجنة التحكيم لاختياري لهذه الجائزة لسنة 2014. وبهذه المناسبة الكريمة أود أن أتقدم بجزيل الشكر والامتنان لجامعة الإمارات العربية المتحدة وللزملاء في العمل وعائلتي لما قدموه لي من دعم وتشجيع مستمر. إنه لفخر كبير أن تكون الجائزة لهذه السنة من نصيبي، وأتمنى أن يتم تكريم وتشجيع عدد أكبر من الباحثين العرب من الدول العربية كتقدير واعتراف بإنجازاتهم التي تتم بمعاناة وجهد كبير لتحقيق إنجازات ذات مستوى رفيع ومساوية من ناحية الجودة لتلك التي تنجز من قبل الباحثين في البلدان الغربية أو في الجامعات الغربية التي تحظى بدعم مالي ومعنوي كبير. وأخيراً أرجو أن تهتم الجامعات الدول العربية بموضوع البحوث وأهميتها في تقدم مجتمعاتنا، وتخصص أموال أكثر للبحث العلمي حتى تستقطب العقول الشابة والذكية لهذا الفرع الحيوي. وشكراً. شكراً جزيلاً دكتورة لحاظ. ألف مبروك، صاحبة اسم متميز وإنجاز متميز، هنيئاً لنا بك. للإبداع العلمي مجالات وآفاق، ولقضايا التنمية جمعيات وناشطون. لمن تذهب جائزة التنمية البيئية المستدامة؟ الجواب مع السيد مروان شتيلة، الاسم البارز عالمياً في مجال المجوهرات، والرائدة في القطاع السياحي السيدة نجاة بناني سميرس، فليتفضلا. البيئة، التنمية المستدامة، المنظمات الأهلية، النشاط غير الربحي، المجتمع المدني، مفردات وعبارات دخلت إلى قاموسنا العربي في العقدين الأخيرين وإلى صلب العقد الاجتماعي. واسمحوا لي أن ننوه بالدور الكبير الذي تلعبه مبادرة تكريم في تظهير صورة بعض المؤسسات الرائدة والطموحة والفاعلة، والتي تعمل في ظروف صعبة وأرض أصعب، خصوصاً في مجالات التنمية والتواصل والعلم والتعليم والمسؤولية الاجتماعية.
الصورة الضبابية تتضح وتشع هنا، والعمل الصامت يلقى الترحيب المدوي. فماذا عن المؤسسة الفائزة بجائزة التنمية البيئية المستدامة؟ استطاعت أن تخلق بيئة مستدامة بين بنادق المحتل. هي المؤسسة التي ولدت من أجل بيئة سليمة، لا تحرس خيرات فلسطين فقط، بل تطورها وترتقي بها لتنافس من الند إلى الند جهود دول كبرى في المجال. نسعى الآن إلى إدخال أول محطة لإنتاج الكهرباء من النفايات الصلبة، إدخال فلسطين كدولة خضراء تتمتع بتقان الخضراء لمواطنيها. يعرفها المجتمع الدولي كمصدر موثوق يعمل على تسجيل الاعتداءات الإسرائيلية، ويعرفها أهل فلسطين الأمينة على خيرات البلد لنقلها سليمة من الأجداد إلى الأحفاد. ساهمت في ارتقاء اقتصاد البلد المبتور، فإذا بها تمنع عن العمل في القدس ويعتقل عدد من ناشطيها، لكن هذا بالنسبة لها ليس إلا حاجزاً يسهل اجتيازه في الدرب الطويل، وليس إلا حافزاً إضافياً لتطوير كل بلدة وقرية فلسطينية وفق حاجاتها. تستغل كل الطاقات وتطورها، من الشمس إلى المياه فالأشجار والغابات، رافعة شعار البيئة المستدامة والبحث العلمي المستمر. نريدها لأولادنا حتى نسجل على أنفسنا بأننا كنا نهتم بهذه الأرض ونعزها ونحترمها. لذلك تستحق عن جدارة لقب حارسة الكنوز والأمينة على المستقبل. أريج فلسطين في مراكش، أريج فلسطين يملأ الرئات. جائزة التنمية البيئية المستدامة إذن استحقها بجدارة معهد الأبحاث التطبيقية أريج القدس، ويتسلم الجائزة مدير عام المعهد الدكتور جاد إسحاق. مساء الخير للجميع. في البداية الشكر العميق لتكريم لأسباب كثيرة. أولها وضع التنمية المستدامة من ضمن الحقول التي تكرم. ثانيا إتاحة الفرصة لنا كمؤسسات مجتمع مدني كشعوب عربية لنلتقي. فخلال اليومين الماضيين التقينا كإخوة عرب، شاركنا همومنا وطموحاتنا وأحلامنا. وثالثا شكرا لتكريم، لأنها فعلا كما قال ريكاردو هي تعبر عن ثورة جديدة للشباب العرب والحلم العربي الذي سيتحقق يوما. بالنسبة للتنمية المستدامة، نحن في هذا المجتمع نمثل 5% من تعداد السكان العالمي، ولكن لا نوجد إلا 1% من المياه. أعلى نسبة فقر هي موجودة في العالم العربي، أعلى نسبة أمية في العالم العربي. إذا ما نظرنا إلى كل مؤشرات الألفية المستدامة نجد أن الدول العربية باستثناء عدد قليل كلنا في الصفوف المتدنية الأخيرة في مؤشرات التنمية المستدامة. ونحن في فلسطين نعاني من الفقر والشح المياه والتغير المناخي، ولكننا أيضا نعاني من الاحتلال الذي أصبح له 47 عام في فلسطين.
في فلسطين نحن نزرع وإسرائيل تقلع. 2.5 مليون شجرة قطعتها سلطات الاحتلال الإسرائيلية منذ عام 67. 85% من المياه الفلسطينية صادرتها إسرائيل. بنت 200 مستوطنة يسكنها حاليا 800 ألف مستوطن يتمتعون بمياهنا وأراضينا ومواردنا الزاخرة، في حين الفقر يصل في القدس إلى حوالي 75%، في حين الفقر في غزة يتجاوز 40%، في حين أن ثرواتنا في البحر الميت وغيرها والغاز كان بالإمكان أن نصبح دولة توفر 7 مليار دولار بدل أن نكون معتمدين على المانحين. والسبب ببساطة هو الاحتلال والصراعات. فلذلك قصة صغيرة درستها وأنا في صفوف الابتدائية، كان شيخا مسنا يقوم بزراعة شجرة، فسأله أحدهم: لماذا تزرع هذه الشجرة وأنت لن تعيش لتقطف ثمارها؟ فقال: زرعوا فأكلنا ونزرع فيأكلون. فلذلك أريج ستزرع، وأطلب منكم أن تزرعوا ليحصد أطفالنا الرخاء والحرية والاستقلال وتوحيد العالم العربي. وشكرا لكم جميعا. ألف مبروك، شكرا لك وشكرا لأريج. إذا من وحي هذا الاسم تحية عطرة إلى أهلنا الصامدين في الأرض الغالية المقدسة فلسطين. ننتقل الآن إلى جائزة أخرى ليست بعيدة أبداً عن مفهوم التنمية في المجتمع، هي جائزة الابتكار في مجال التعليم، مجال خطير جداً، حساس جداً. إذن هذه الجائزة يقدمها الشيخة بولا الصباح وسعادة السفير الدكتور فينسنت باتل، فليتفضلا. Indeed, a lovely evening to be together in the fabled city of Marrakesh. Sheikha Paula Sabah and myself have been delegated the task, indeed the honor, of announcing the award winner for innovation in education. And we didn't hesitate to take on this honor for several reasons. First of all, the trophy will be awarded to a truly remarkable woman. Secondly, because we believe that the arts play an important role in the cultural evolution of a people. And finally, because art has been used in the service of education. No need for me to go on. I don't want to reveal too much, but let us watch the report together. حين ركضت بين الأزقة والأروقة خلف أطفال بلدها، وجدت الرمادي والأسود يحيطان في كل مكان، والأصوات شاذة عن عالم الطفولة. مرت بيدها على تلك الأمكنة، فتحول الرمادي إلى ألوان والنشاز إلى صوت أوتار. قالوا لي عايزين. هي من يرتبط اسمها بالسلام والسعادة، هي التي يعرفها كل طفل وكبير، كل شاب وصبية دعتهم إلى العمل التطوعي لبناء المجتمع. فإذا بمبادرتها ألوان وأوتار تجذب شباباً من دول مختلفة أرادوا المساهمة في صناعة الفرح. لقيت قد إيه هم نفسهم يتعلموا آلات موسيقية ورسم، فمن هنا قررت أسس ألوان وأوتار، نجذب الأطفال من خلال الفن وفي نفس الوقت ننمي مهاراتهم الحياتية والقيم والمبادئ بتاعتهم. تؤمن أن الغد يبدأ من حاضر الصغار، فتمسك بأيديهم، ترشدهم إلى عالم مشرق، تؤسس معهم مدناً يصنعونها بأنفسهم، وتزرع فيهم 3 فضائل تجدها أكثر من ضرورية لنموهم كأفراد ولبناء الوطن: الأمل في الحياة، والثقة في النفس، والانتماء إلى المجتمع. ما بقوش سلبيين،
وبقى عندهم طموح، لأن بقى عندهم المهارات المطلوبة وبقوا عايزين يتعلموا ويعلموا غيرهم. ذكر اسمها يترافق دائما مع بسمة ترسم على الوجوه، كيف لا وهي اللي بتطلع أفضل حاجة من الأطفال، كما يقال بفخر عنها. تعلمهم كيف يصنعون مستقبلهم بالجهد، لكن أيضا بفن وفرح. It's my great honor and pleasure to give the award for the winner in the Innovation and Education to Mrs. Azza Kamel. Alf Mabrouk. مساء الخير. أحب أشكر تكريم وأشكر لجنة التحكيم. الجايزة دي رفعت من روحي المعنوية علشان خاطر جت في وقت المجتمع المدني في مصر بيعاني صعوبات. أحب كمان أشكر عيلتي وبالأخص جوزي اللي هو دايما واقف جنبي وبيشجعني. لكن بهدي الجايزة دي لعائلة ألوان وأوتار وللأهالي المجتمع اللي بنشتغل فيه. أحب أسألكوا سؤال: كم حد فيكم هنا عمره لعب آلة موسيقية أو رسم؟ ما حدش؟ في إيدين اترفعت. كم حد عمره راح متحف أو الأوبرا؟ كويس، إيدين أكتر. أحب أقول لكم إن أنا ما بسأل السؤال ده في المجتمعات اللي بنشتغل فيها مفيش ولا إيد بتترفع. الأطفال دول مش بس محرومين من الفن والثقافة، لكن محرومين من حاجات كتيرة جدا، وأهمها التعليم. ألوان وأوتار مش هتقدر إن هي تغير في الماضي بتوع الأطفال دول، لكن بنسعى بكل جهد إن احنا نغير في مستقبلهم. شكراً. ألف مبروك عزة كامل. نغبطك لأنك تساهمين بهذا الدور في رسم بسمة على وجه الطفل، زرع جمال في وقت يكثر فيه زرع النوع الآخر للأسف، الأفكار المسمومة في عقول أطفالنا والنشء. عودة الآن إلى متابعة أمسية تكريم في دورتها الخامسة. فالمجتمع لا ينهض ولا يتقدم بمعزل عن الفئات المهمشة أو تلك التي لسبب ما حرمت من لعب دور أو من حق في التعلم وفي العمل. لا يقوم المجتمع ولا ينهض إلا بعمل تطوعي إنساني هادف. جائزة جديدة من تكريم هي الخامسة في هذه الأمسية. أدعو السيدة ندوة القرغلي وهي من الفائزات بجائزة تكريم العام الماضي، كما أدعو رجل الأعمال السيد عيسى أبو عيسى للتفضل والإعلان عن اسم الفائز. من باريس 2013 إلى مراكش 2014 تغير المشهد، تغير المكرمون، تغير كل شيء ما عدا الأهداف، أهداف مبادرة تكريم. في باريس حظيت بشرف التكريم، واليوم أحظى بشرف الوقوف إلى جانب الأخ عيسى أبو عيسى لنسلم معا جائزة قيمة بمعانيها. هي شهادة إضافية، شهادة إنسانية
تمنحها مبادرة تكريم لإنسان عربي فاعل ومؤثر في مجتمعه. والمكرمة هذا العام سيدة استثنائية صاحبة إرادة فولاذية، سنتعرف إليها في تقرير مختصر ومكثف. حين سقطت عن تلك الدراجة رفعت آمال كثيرين من ذوي الحاجات الخاصة في بلدها المغرب. هي التي لم تهزمها الإعاقة ولم تقوى على تحويلها إلى واحدة من ضحاياها. تمكنت بإرادة صلبة وتصميم من تحويل العجز إلى قوة وقدرة على تغيير مصير كل من يجلس على كرسي المدولب. Je me suis dit, je vais leur montrer de quoi je suis capable. Et de mon handicap, je vais faire une force. Et puis voilà, et il faut continuer. ولعل الحركة التي انقطعت عن رجليها زادتها نشاطا في تحريك مجتمع بأسره وتحويل أنظاره صوب شريحة كانت منسية لزمن. On s'est retrouvés, on a fait clan pour faire évoluer les choses. Et pour montrer qu'une personne handicapée, c'est une personne comme une autre et qu'il ne demande qu'une chose, c'est d'être intégrée. حولتها تلك اللحظة المفصلية في حياتها إلى مناضلة من الطراز الأول، لا تعرف التعب ولا تعرف الهزيمة، بل المضي قدما صوب هدفها الأساسي: انخراط ذوي الحاجات الخاصة في المجتمع وميادين العمل، وتحويل المجتمع إلى بيئة حاضنة ودامجة. Moi, je me considère comme une personne valide en fauteuil. Je ne marche pas, mais je suis aussi active, si ce n'est plus, que la plupart des gens que je connais autour de moi. Et c'est cette perception qu'il est important de faire tomber. عاهدت على نفسها أن تكون أمينة على حياة كثيرين، وهي منذ سقوطها عن الدراجة ذاك اليوم تسير بخطوات إمبراطور. جائزة الخدمات الإنسانية والمدنية السيدة أمينة سلاوي، أقف أمامك بكل احترام ويشرفني أن أقدم إليك جائزة الخدمات الإنسانية والمدنية لهذا العام. مساء الخير، شكرا جزيلا لهذا الشرف الكبير. اسمحوا لي غادي نهضر بلغة إنجليزية. It all started on a sunny day in 1992 in Costa Rica. While I was biking, I fell off a bridge and I was paralyzed instantly. What was to be a tragedy turned out to be a great opportunity to grow and discover a new path. I joined the AMH, Amicale Marocaine des Handicapés, which was a little NGO funded by private donors. And today, the AMH Group is an innovative and a sustainable non-for-profit organization which employs more than 220 people, which has 25,000 members, and which has a lot of projects. I would like to thank deeply Takrim for this international recognition, which sheds up the light on our work this past 20 years, and to
all the work who has to be done, left to be done for the handicapped people. And I would like to especially thank my family, my husband and my 4 kids, who supported me. They are here all these years with my ups and downs. And I would like also to dedicate this award to my beautiful mother, who is in a critical condition. And thank you very much again for this prize. Thank you. Thank you, Amina. I think we're all humbled by your story and inspired to do something. فعلا ما نسمعه دائما يحفزنا للأمام. فهذه قصة حقيقية من قلب الواقع العربي، قصة مضيئة، قصة تستحق أن نسلط الضوء عليها. الآن إلى جائزة لا تقل أهمية لأنها أيضاً تستحق أن يسلط عليها الضوء بشكل أساسي، جائزة الإبداع الثقافي لمن تذهب في دورة مراكش. الكلمة للمهندس عثمان سلطان وللناشطة في مجال الفنون لميا بن عايد، فليتفضلا. السلام عليكم ومساء الخير عليكم جميعا. وسؤالي لكم جميعا في هذه الأمسية المراكشية الجميلة: هل يمكن أن نتخيل إيطاليا من غير ليوناردو دافنسي في الأمس أو بافاروتي اليوم؟ هل يمكن أن نتخيل إسبانيا من غير لوركا أو بيكاسو؟ ألمانيا من غير بيتهوفن أو النمسا من غير موزار؟ إيرلندا من غير سامويل بيكيت؟ أمريكا من غير إرنست هيمينغواي أو مارتن سكورسيزي؟ هل يمكن لأحد أن يتخيل فرنسا من غير جان جونيه، فيكتور هوغو، بودلير أو إديث بياف؟ ما أبشع العالم من غير مبدعيه وفنانيه، بل ما أتعسه وكم سيكون داكناً. ولكن الإبداع الثقافي ليس فقط أسماء، الإبداع الثقافي ذهنية ومناخ. واسمحوا لي لأعبر عن هذه النقطة بأن أقتبس من صميم الثقافة بيتين من الشعر. الأول: في زمن بعيد كان العالم العربي يتباهى بأنه سباق بالإنجازات العلمية والفكرية. في زمن قديم ليس بعيداً من هنا قال لسان الدين الخطيب: فسألتها يا خير زائرة أما خشيت من الحراس في الطرق؟ فأجابته ودمع العين يسبقها: من يركب البحر لا يخشى من الغرق. البيت الآخر: في زمن قريب، زمن بدأ فيه العالم العربي يتخبط في منطق الانتماء الفئوي، قال شاعر عظيم عن نفس الفكرة: لو أني أعرف أن البحر عميق ما أبحرت. كم هو شاسع الفرق بين الذهنيتين، وكم سيكون العالم العربي بشعاً من غير مبدعيه وفنانيه. فأهلاً بكم اليوم في واحة الإبداع، وأهلاً بكم اليوم في نبضات تقوم بها لتكريم من هم يقودون مسيرة هذا الإبداع. ولنتعرف معاً عن المؤسسة التي ستفوز اليوم بجائزة الإبداع الثقافي. بفضله احتلت فلسطين العالم باللحن والموسيقى. حمل شبابا ويافعين إلى بلاد بعيدة لم تعرف عن الوطن الأم سوى وجه القتل والدمار.
قدم فنهم إلى جمهور من الآلاف، لا بل إلى ملايين الناس، تارة من خلال أوبرا كارمن، وتارة أخرى من خلال مقطوعات من فيفالدي وبيتهوفن، حتى تفوق الخبر عنهم على خبر الاحتلال في أكبر وسائل الإعلام العالمية. ليس كثيراً أن يوصف عمله بالجبار، وهو الذي استقى التقدم الحضاري من فكر من يحمل اسمه إدوار سعيد. فأن تقدم فناً عمل جيد، ولكن أن تصنعه من قلب الاحتلال ومن بين الركام فهو إبداع لا يمكن إلا وأن يسجله التاريخ. سوف تحفظ فلسطين والدول العربية والعالم بأسره اسم معهد إدوار سعيد الوطني للموسيقى من اليوم وحتى مستقبل بعيد. ستحفره كصانع الأمل من باطن اليأس وباني الأجيال من بين الدمار. وسوف تكتبه مقاوما بالنوت والوتر، لا يعرف الهزيمة. جائزة الإبداع الثقافي تمنح إذن لمعهد إدوار سعيد الوطني للموسيقى، يتسلمها مدير عام المعهد السيد سهيل خوري. هذا تكريم لكل طفل فلسطيني أمضى ساعات طويلة بالتدريب على آلته الموسيقية في سعيه ليعيش طفولته كباقي أطفال العالم. لكل فتاة حملت عودها على كتفها وذهبت تتحدى كل الحواجز التي أمامها. لكل أستاذ تهرب عبر التلال ليتجاوز جدار الفصل العنصري ويعلم طلبته جمال الحياة والموسيقى. هذا التكريم للطفلة سما التي تحطمت آلتها مع بيتها جراء قصف الطائرات على غزة، عله يعيد البسمة الجميلة إلى وجهها. لكل حنجرة طفلة أنشدت نشيد الحرية في جوقات الغناء المنتشرة في مخيمات اللجوء الفلسطينية. ولكل عضو فخور من أعضاء الأوركسترات الفلسطينية المختلفة في سعيهم لجعل تميزهم وعذوبة موسيقاهم منارة تضيء لفلسطين طريق الاستقلال والحرية. أوجه الشكر الجزيل للذين رشحوا معهد إدوارد سعيد الوطني للموسيقى لهذه الجائزة المرموقة، وأشكر تكريم على هذا التكريم الذي لا شك سيزيدنا عزماً وقوة للاستمرار في خدمة أطفال وشباب فلسطين والعالم العربي. شكراً. من مدينة مراكش الجميلة نواصل تقديم حفل تكريم الحافل بالأسماء والإنجازات المضيئة. وصلنا الآن إلى جائزة امرأة العام العربية، ويقدمها الصناعي كارلوس غصن والمصرفي يوسف ديب، فليتفضلا. عندما استمعت إلى كلمة العزيز ريكاردو شعرت بشيء من الأسى على ما يصيب العالم العربي اليوم من تآكل، من تراجع ومن مآسي.
وتحسست الحاجة إلى مبادرات وخطوات جبارة يقوم بها المجتمع الدولي ثانيا وقادة البلاد أولا، وأعني بالتحديد قادة الرأي رجالا ونساء المناضلون في سبيل التقدم والحرية. وأنا سعيد رغم الإحباط العربي العام بتقديم سيدة تستحق أن تكون في مواقع المسؤولية نتعرف إليها معا من خلال هذا التقرير المصور. لم تخلع تلك الفتاة اليمنية الصغيرة النقاب عن وجهها فقط، بل خلعته عن صوتها ورأيها أيضا في البلاد التي لا صوت للنساء فيها. نحن كنساء همشنا كثيرا. رفعته من أجل حقوق الإنسان والمرأة، ومن أجل المحتجزين تعسفا والمستضعفين، من أجل كل قضية حقوقية، حتى خرق حصار العراق ذات يوم. عرفها الشارع مناضلة، وعرفتها المحافل السياسية محاورة، حتى ذيل اسمها كل قضية حقوقية في بلدها اليمن، وكان الزواج المبكر البداية. صدحت منذ الصبا للحق والحرية والمساواة، ترجم حينا ويصفق لها حينا آخر، لكنها تجزم أنها مستعدة لتحمل نتائج نضالها مهما كانت الأثمان. نحن شركاء في هذا البلد، وإذا لم يتم الاستماع إلى أصواتنا وتمثيلنا كما يجب فإن ثورة أخرى قادمة. هي امرأة الثورات، لا الثورة الواحدة. تحمل الأثقال التي تلقى على أكتاف النساء العربيات والتواقين للديمقراطية، فتستحق عن جدارة لقب باش الأمل. قال مرة السيد كارلوس غصن أن الاندفاع سر النجاح، ولأنها مندفعة استحقت الناشطة الحقوقية أمل الباشا جائزة امرأة العام العربية لسنة 2014. أولاً أشكر أسرة تكريم على هذا البرنامج المتميز والفريد من نوعه، وأحب أن أهدي هذه الجائزة إلى روح والدتي التي كانت هي الداعم الأول في بداياتي الأولى عندما بدأت أتمرد على مستوى الأسرة، فكانت هي من زرعت في الثقة بأنني على حق وبأنني في الطريق القويم. أهدي الجائزة أيضاً إلى طابور طويل من النساء اليمنيات الرائعات المناضلات اللواتي ما توقفن أبداً عن النضال لتحرير النساء اليمنيات من واقع مزر، واقع مؤلم، واقع متخلف، من واقع أسود كما تبدو النساء اليمنيات في صور التلفاز. قرأت ذات يوم لهشام شرابي يقول: من المفجع أن تولد أنثى في الوطن العربي. ومن يومها وأنا مفجوعة لهذه المقولة، لكنني مع الأيام ومع الزمن صرت أقول مفجع أن يكون هذا الوطن بدون إناث يصححن أخطاء الذكور. نحن في هذه المنطقة المشتعلة بالاقتتال، بالعنف، بالتمييز، بالكراهية،
باللامحبة، بالجشع، بكل الأمراض التي ابتلينا بها. نحن كنساء أمهاتنا جداتنا مشاركات في هذه الجريمة، لأنهن لم يحسن التربية لهذه الأجيال التي ترتكب العنف والحرب والكراهية تجاه الغير. صحيح أننا لسنا مشاركات في اتخاذ القرار، لكن هؤلاء النسوة اللواتي ربينا منذ سنوات لم يقاتلن لينتزعن حقهن في صناعة القرار حتى على مستوى البيت وصناعة الأجيال التي تحمي السلام وتعزز قيم المحبة والتآخي. للمرأة العربية الآن دور كبير وهام، وعليها ألا تتخلى عن هذا الدور. فإذا كان الذكور يصنعون الحروب فلتكون النساء صانعات السلام. شكرا جزيلا. ألف مبروك وألف شكر. كلمات من القلب وصلت بلا شك، وأمل تعطينا أمل. وأعتقد أن المرأة اليوم تستمع وتتحرك. لكن الليلة نتابع سهرة تكريم المختلفة بمضمونها ومرامها. فالقيادة فن وموهبة وميراث وعلم، هذا ما يقوله أهل الساسة والسياسة والعسكر وصناع الحروب والانتصارات. هنا في تكريم نضيء الليلة على قادة من نوع آخر، القيادة البارزة للأعمال في الدورة الخامسة. هذه الجائزة لمن؟ ندعو المستشار الملكي أندري أزولي والسيد سمير بريخو الرئيس التنفيذي لشركة إيمك للإعلان عن الفائز بين المرشحين لهذه الفئة، فليتفضلا. مساء الخير. لا أعرف أنا قرأت هذه العبارة: الفرق بين القائد والتابع هو الإبداع. أعرف فقط أنني حفظتها في ذاكرتي منذ أعوام. والإبداع هنا ليس حكراً على الفنانين والشعراء. تستطيع أن تبدع في أي عمل وتكون قائداً حقيقياً في مجتمعك. والقادة كما تعلمون عملة نادرة، ولا أخفي عنكم بأن إن قلت لكم أن اللجنة التحكيمية في مباراة تكريم اختارت شاباً عربياً لامعاً وبرأيي هو قائد ومبدع ويستحق كل تقدير، فلنتعرف إليه معاً في هذا التحقيق. قوته في أنه لا يهاب خوض غمار كل جديد، قوته في أنه لا يهاب الفشل، وفي أنه كلما وجد أن الوصول للمبتغى أمر صعب كلما أصر أكثر وأكثر على نيل مبتغاه. الإنسان إذا بده يخلق نجاح لازم نجازف، ولازم نخلق شركات جديدة ونخلق فرص عمل. ممكن الواحد يفشل ولكن الفشل بيؤدي للنجاح برأيي. في عام 2009 دوى اسم ذاك الشاب بين العرب وفي العالم حين اشترت شركة ياهو ابتكاره مكتوب، البريد الإلكتروني باللغة العربية الذي جذب في 9 سنوات 16 مليون مستخدم، فألحق اسمه بأكبر صفقة من النوع في العالم العربي. هو لم يكتفي بهذا الإنجاز، بل انكب على ما أسماه حل مشاكل العرب في مجال تطغى عليه الإنجليزية، فأنشأ برامج بلغة وطنه الأم الأردن تمكن المتصفح من التواصل والتجارة والتعلم وحتى اللعب بالعربية، وهو يسير على درب النجاح من خلال شركته جبار. أنشأ تحت شجرة الزيتون المؤسسة التي تساعد الأقل حظوظاً على متابعة تعليمهم،
فيما يمسك بيد شباب يقصدونه للاستثمار تكنولوجيا. نبحث عن الشباب الذين لديهم أفكار يستطيعون خلق شركات كبيرة لها مستقبل كبير في المنطقة العربية وفي العالم حتى، وتخلق وظائف عمل كثيرة. إنه الرجل الذي ترجم العولمة إلى العربية. This award for the outstanding corporate leadership category clearly can go only to Samih Toukan. He was an inspired pioneer, and he is definitely still a very highly respected and successful leader in this field. Congratulations, Samih. السلام عليكم. شرف لي أن أحصل على هذه الجائزة. أود بداية أن أشكر فريق عمل التكريم على هذه المبادرة الكبيرة والرائعة في الوطن العربي، والتي تسلط الضوء على قصص النجاح وتكرم الرياديين والقياديين. أحب أن أشكر كل من ساعدني في بلدي الأردن، بداية من أهلي وأصدقائي وفريق عمل شركة مكتوب وفريق عمل سوق.com وجبار.com وكل الشباب ورواد الأعمال الذين ساعدوني على الحصول على هذه الجائزة. وأهدي هذه الجائزة للشباب العربي ولرواد الأعمال العرب. الشباب العربي هم أمل هذه الأمة، هم أملنا في التغيير الإيجابي نحو مستقبل أفضل، ويجب دعمهم وإشراكهم في هذا التغيير. وأستذكر قول الشاعر اللبناني الكبير الأخطل الصغير عندما قال: نحن الشباب لنا الغد ومجده المخلد، لنا العراق والشآم ومصر والبيت الحرام، وكل الدول العربية طبعا. نمشي على الموت الزؤام إلى الأمام إلى الأمام، نبني ولا نتكل، نفنى ولا ننخذل، لنا يد والعمل، لنا غد والأمل، نحن الشباب. شكرا مرة أخرى للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نفخر كعرب بقادة شباب كسميح توقان، كما نفخر بوجود مؤسسات فاعلة في العالم تكرس جهدها لخدمة قضايا عربية. ذلك يشعرنا بدفء التضامن الإنساني. ما ألمحت إليه ربما تمهيداً غير مباشر لجائزة المساهمة الدولية الاستثنائية في المجتمع العربي. أترك لضيفينا وللتصريح بدلاً من التلميح، وأدعو رجل الأعمال السيد أنيس حجار والناشطة في مجال الخدمات الاجتماعية السيدة راوية منصور للتفضل وتقديم الجائزة. الحضور الكريم، السلام عليكم. أنا سعيد في هذه الأمسية بالتعرف على أسماء عربية من الأردن، من اليمن، من المغرب، من فلسطين، من العراق، من مصر، ومن كل الدول العربية. أسماء لا نراها في نشرات أخبار الحروب القبلية الجديدة، بل تمر على شاشة القلب كما قال الأخ ريكاردو. وأحببت كل من ساهم ويساهم في رسم ابتسامة الأمل على وجه ولد عربي
وكل من سعى واجتهد لصنع غد أفضل لأولادنا. هذه الطفلة ما كانت لتبتسم لولا جهود تلك الجمعية، ما كان ليراها أهلها تكبر وتنمو كغيرها من الأطفال. وهذه الصغيرة ما كانت لتهدأ من شدة الألم، ولا هذا ولا هذان ولا هؤلاء، كانوا جميعهم القضية والهدف الذين ولدت الجمعية لأجلهم. Our aim and objective is to identify these kids and to place them in hospitals and get them treatment, preferably within their own country, but when not possible, to send them outside for free and get them the care that they need. وقد انطلق مؤسسها ستيف سوسيبي من تجربة خاصة ليجمع في أكثر من 20 سنة من العطاء مئات حول الهدف نفسه، مسترعيا انتباه شخصيات عالمية مثل الرئيس جيمي كارتر. تذهب الجمعية إلى أسمى مما هو بلسمة الجراح، فهي تبدل حياة أطفال من لبنان وسوريا والأردن والعراق كما فلسطين، تارة بعلاجهم في الخارج وتارة أخرى بتأمين البعثات الطبية الخاصة بحالاتهم. We want outside to organize communities to play a positive role on a humanitarian level in the lives of Arab children, regardless of politics and regardless of religion and nationality. وقد أسست مركز سرطان الأطفال في مستشفى بيت جالة لتوفر ملايين الدولارات على الشعب والسلطة الفلسطينية. جمعية رائدة لأنها لا تتوانى عن معالجة أشد الحالات صعوبة، ولأنها تمد اليد سنوياً لأكثر من 1500 طفل، والأهم من كل ذلك لأنها ترعاهم بحب وكرامة. إذن جائزة المساهمة الدولية الاستثنائية في المجتمع العربي تمنح لجمعية إغاثة أطفال فلسطين PCRF، ويتسلم الجائزة الرئيس والمدير التنفيذي للجمعية السيد ستيف سوسيبي. مساء الخير. أنا بدي أحكي بالإنجليزي، معلش أنا آسف، بس I want to thank Takrim, I want to thank Ricardo, I want to thank my staff and the volunteers, thousands all over the world who put their lives at risk to do this work that you saw, to save the lives of children all over the Middle East. I want to thank all of you for awarding this organization and supporting us. I want to accept this award in the name of my late wife, Huda Al-Masri, who 5 years ago passed away from cancer. And what she taught me as my best friend, as my wife, as the mother of my children, one of the most amazing persons I ever met in my life, was how to live life with love and with courage. And I accept this award in her name and in her honor. Before I'm an American, I'm a human being. And the issues that we face in Palestine, in Syria, and Iraq, all over the Middle East, are human issues. They're not Arab issues. The cause of freedom, justice, peace, those are human values. I'm proud to stand with the Palestinians. I'm proud to stand with the Arab people and to help heal the wounds of Arab children, because this makes me a human being. Our organization will continue to serve the needs of Arab children all over the world,
and we thank you for this opportunity to do this human work. God bless you guys. Thank you. And we are proud to have human beings like you. Thank you very much. جرياً على عادة أصبحت تقليداً، تمنح مؤسسة تكريم جائزتها الخاصة لشخصية عربية بارزة أو أكثر، جائزة لا تخضع لشروط المجلس التحكيمي ومعاييره، جائزة استثنائية لشخصية فرضت حضورها على مسرح التاريخ والعالم. لمن ستمنح جائزة إنجازات العمر هذا العام؟ أدعو كلا من أعضاء المجلس الاختياري في تكريم السيدة لانا زنانيري، السيدة رنا وزان، والسيدة أسماء المطوع للإعلان عن اسم المكرم. فليتفضلن. مساء الخير. في المدرسة الطالب المحظوظ هو من يطلب منه أن يكون آخر من يخضع للامتحان الشفوي فيتشجع بسواه، ويبدو أن الوضع هنا مختلف. فأنا أشعر الآن برهبة المتكلم الأول عن رجل أول بين صفوف الكبار، إنجازاته وأعماله ومساهمته أكبر من أن تستوعبها كلمات. وأنا من القائلين أن أي إنجاز كبير إن لم يقترن بعمل إنساني موازن له يخسر ألقه ولمعانه. ومن سنكرمه الآن أعطى بلاده بل العالم بأسره العديد من الإنجازات نتعرف عليها معا في هذا التقرير. بدأ مسيرته من حبة القمح، زرعها ففاضت خيراً على العالم. ذاك الرؤيوي يعرف كيف يحصد النجاح من كل استثمار ومن كل مبادرة. لا يمكن اختصار حياته بكلمات، ولا تحديد نقطة التحول فيها أو حتى مراحل البريق التي شهدتها. من أين نبدأ؟ من نجاحات في قطاعات استثمر فيها كالصناعة والزراعة والسياحة والنفط، أم من عطاءاته التي تفيض كشاغور أي كشلال ماء أينما حل، أم من علاقات مع شخصيات عالمية حاكها لمصلحة الخير العام؟ نعرفه سفيراً لسانت لوتشيا لدى الحبر الأعظم، وممثلاً دائماً لدى اليونسكو ولدى الأمم المتحدة في جنيف، ونعرفه المستشار الاقتصادي لرئيس بناء، ونعرفه المبادر النبيل كما لقبه رئيس نيجيريا خلال افتتاح مدينة إيكو أتلانتيك. نعرفه وزوجته رجل وامرأة العام لمركز سانت جود، واللذين سميت على اسمهما إحدى قاعات متحف اللوفر الشهير تكريما لهما. هذا الاسم الذي حفر على مداخل كليات ومعاهد في جامعات مختلفة. وأخيراً نعرفه الرجل الذي أصر على جمع قادة مسيحيي الشرق في الولايات المتحدة الأمريكية تصدياً للخطر الذي يهدد وجودهم. فكان الحدث الذي جذب أنظار العالم، وهو في كل ذلك لم يبني مجداً شخصياً له، بل منفعة عامة انطلقت من البلد الذي عاش فيه نيجيريا وتجذرت في بلده الأم لبنان الذي يعشقه حتى فاضت أبعد من حدودهما. له في البناء باع طويل، فاسمه يعلو أبراجاً ومدناً جميلة وجسوراً لا تربط مناطق ببعضها فحسب، بل إنساناً بإنسان آخر. وهو قبل كل ذلك يجهد لبناء الأوطان، فيسلحها بالعلم تارة وبالثقافة تارة أخرى، ويساهم في ازدهارها ونموها مرات ومرات. ورث الكرم والإيمان والتواضع قيما يعتز بها،
لكنه فعليا قيمة مضافة تعلق على صدر الإنسانية. أحببت كثيرا صفة المبادر النبيل التي وردت في التقرير، والمبادر جلبير شغوري جائزة إنجازات العمر، ويتسلمها بالنيابة عنه نجله السيد كريستوفر شغوري، فليتفضل. Mas al-Khair. I hope you will excuse me, but my Arabic is not that good. My father is very sorry he couldn't make it tonight, but I'm very honored to be receiving that award on his behalf. He has prepared a speech that they will be playing for you. Your Majesty, Your Royal Highnesses, Excellencies, distinguished guests, I regret being unable to make the trip from Los Angeles to Marrakesh to be with you. I had a prior engagement that I was unable to alter. In such an occasion, one is expected to express gratitude and humility at receiving this special recognition and sharing it with all of you. And I am truly grateful and humbled. This is a moment in life when I reflect and discover that there is not enough time to thank all those who have contributed to making my journey such a successful one. When I left boarding school in Tripoli, North Lebanon, to go back to my country of birth, Nigeria, I remember praying to God and telling him, "Dear God, use me, guide my life." I never imagined what the future would hold for me. But I knew there was a vision for my life that was greater than I could imagine. That dream, that desire, that prayer directed me toward the world of business, civic life, and humanitarian purpose. My dream was to be able to build a family and be able to raise them comfortably. The only giver is God. He gave me beyond what I dreamt of in all levels: family, business, and my standing in society. Therefore, I consider it a duty to give back to help others who are less fortunate. This is not only for me, it is also for my companion, my soulmate, my wife, my only love, Rosemary. This is a story of human progress, the hope of each and every one of us. While witnessing challenges in the Middle East, human progress must be our collective work. We must all struggle to engage and transform reality as a force for good. I received the Takrim Lifetime Achievement Award with deep humility. It proves that man can face the adversity, cruelty, and hardship of our world and succeed. We are not slaves of our fate. Our actions matter and can turn history in the direction of justice. Thank you very much, and God bless you all. نتمنى للكبير جلبير شغوري العمر المديد والمثمر، إنجازات ليس فقط للبنان وإنما للعالم.
العام الفائت كرمنا في باريس الغائبة الحاضرة السيدة علياء رياض الصلح، هي علم استقلالي وعروبي. اليوم في دورة تكريم الخامسة نكرم رجلاً أمضى 60 عاماً في محراب الصحافة والسياسة والعمل الدبلوماسي. أدعو رجل الأعمال رجا صيداوي والسيدة حياة مروة ابنة الشهيد الصحافة كامل مروة إلى المسرح لتقديم الجائزة الثانية وتحت المسمى نفسه جائزة إنجازات العمر، فليتفضل. جلالة الملكة، حضرات المكرمين والضيوف الرسميين، في تاريخ الأمم والشعوب أسماء لا تتكرر، أسماء كتاب، قادة، مبدعين، مناضلون. إنهم أيقونات في حياتهم وفي الممات، إنهم الثروة الحقيقية فيما أنجزوه وهم الثورة. من يكرم الآن ومن سيكرم هو علم وصديق ومثقف كبير، ختامها مسك لا ختامها حرية، مع صانع مجد الحرية والصحافة العربية، هذا رغم الاختلاف في الرؤية السياسية. عذرا، فنحن مجبرون على حمل القلم في حضرة صاحب القلم، ونحن مجبرون على اختصار مسيرة في بضع كلمات، وهو سيد الكلمة. من أين نبدأ بالكلام عن هذا الكبير، وهو الذي خاض الموت معارك كثيرة ضده من دون أن يهزمه، فخسر الابنة ثم الزوجة والابن، ومن بعدهم الوريث الذي أشبعه بالحرية، فعاش مأساة مفتوحة لكن بإنسانية مفتوحة وبكبرياء الأباطرة، حتى إنه تعالى عليه. هو من القلائل الذين يحترفون تحويل القلم إلى سيف إذا ما أرادوا نشر الموقف القاطع، وهو من النادرين الذين لم تجذبهم ملذات السياسة ولا إغراءات المال، وقد ظل صاحب الرأي الصلب حتى عند ممارسته لمهامه الدبلوماسية والسياسية. ورث عن أبيه صحيفة النهار، فكانت شمسا تسطع حرية ليس على الوطن الصغير فحسب، بل على العالم العربي، وترك إرثا ثمينا للأجيال المقبلة تمثل بسلسلة كتب حمله فكره وآراءه في السياسة وفي تأسيس الجمهوريات. صدح صوته الجهوري في أروقة الأمم المتحدة حتى خرج منتصرا بالقرار 425 الذي ينص على انسحاب إسرائيل من لبنان. انتصار أضيف إلى سلسلة انتصارات سجلها بالكلمة الحرة التي هزت رؤساء وحكومات لبنانية وخرقت لمرات كثيرة قصورا عربية. لم يحرك كتاباته إلا للحق ولمصلحة الشعب، ما أوصله إلى السجن في بعض الأحيان، لكنه في كل مرة كان يهزم قضبانها بصلابة موقفه. أحنت السنين ظهره، لكن زادته شموخا وكبرياء، فهو المعلم في الصحافة كما في صنع القرار. رحل، وإنما سيبقى الديك الذي يصيح كل صباح ويتلو على مسامعنا أنشودة الحرية والديمقراطية إلى أن نصبح على جمهورية ظل يكتبها حتى
أغمض عينيه. مساء الخير. أنا لي الشرف استلم هالتكريم عن شادية تويني وعائلة بيت تويني، وهم كعائلة ثانية لي ولأهلي، وإلي شرف كبير وبتشكر ريكاردو تكريم وشكرا. رجل عظيم صعب أن لا نتذكره، حياة مروة فعلا صعب. رجل رحل أغمض عينيه ولكنها بقيت مشدودة إلى المستقبل. شكرا جزيلا لكما. ندعو الآن الفائزين بجوائز تكريم لهذه السنة للتفضل إلى المسرح. سأذكر أسماءهم تباعا. الفائز بجائزة المبادرين الشباب كامل الأسمر يتفضل المسرح. الفائز بجائزة الإبداع العلمي الدكتورة لحاظ الغزالي. الفائز بجائزة التنمية البيئية المستدامة معهد الأبحاث التطبيقية ريش ممثلا بالدكتور جاد إسحاق. الفائز بجائزة الابتكار في مجال التعليم السيدة عزة كامل. الفائزة بجائزة الخدمات الإنسانية والمدنية السيدة أمينة سلاوي. والفائز بجائزة الإبداع الثقافي معهد إدوار سعيد الوطني للموسيقى ممثلا بالسيد سهيل خوري. الفائزة بجائزة امرأة العام العربية السيدة أمل الباشا. الفائز بجائزة القيادة البارزة للأعمال السيد سميح طوقان. الفائز بجائزة المساهمة الدولية الاستثنائية في المجتمع العربي جمعية إغاثة أطفال فلسطين ممثلة بالسيد ستيف ساسبي. وطبعا الفائز بجائزة إنجازات العمر السيد جلبير شاغوري ممثلا بنجله السيد كريستوفر شاغوري. كما أدعو أعضاء المجلس التحكيمي الموجودين معنا الليلة والذين نتشرف بحضورهم للتفضل إلى المسرح. سعادة السفير الدكتور فينسنت باتل، المستشار الملكي أندري أزولي، والسيد أنيس هجار، والسيد عيسى أبو عيسى، والشيخة بولا الصباح، والأميرة البندري الفيصل، والسيد كارلوس غصن، وجلالة الملكة طبعا نور الحسين التي نتشرف بوجودها معنا الليلة. ونوجه تحية لكل من لم يتمكن من الحضور من أعضاء المجلس الموقر. صورة تذكارية، صورة جميلة. كيف لنا أن ننسى راعي الحفل؟ راعي الحفل ريكاردو كرم الذي يصر أن يبقى خلف الأضواء، ولكن هذه المرة هو في قلب الضوء. ليتفضل.
شكرا جزيلا، شكرا لكم حضورنا الكرام، شكرا. إلى لقاء آخر بإذن الله في مدينة أخرى تحتضن هذا الشغف، هذا العرس الذي نحتفي به بإنجازاتنا العربية. شكرا جزيلا وفي أمان الله. شكرا.